عندك ما تقول. IFM n'est pas assez cool. ولا جونا ياسر مهبول. اطلب 71 19 34 76، انزل واحد وسجل نقدك في service après-vente. عسلامة راديو IFM، بالله عندي نقد لك. التقاسة راهي ماشي normal يا اخي، ما يسمعوهاش، راهو مواطنين عاديين. بالله يحاولوا باش نعاونا، الباقي كل باهي الكل. وانا نسمع فيكم من الصباح لليل، انا عندي محل ونسمع فيكم من الصباح لليل، اما التقاسة ياسر ماهيش نتاع مواطن عادي باش يسمعها، هي نتاع مواطن هاكم فهمتوني، مش معقول. IFM، معاكم قيس تاكسي. بالله باش نطلب منكم حاجة، جيتكم خاطب راغب في بنت الحسب ونصب نجيب التقازة لي أنا، وبارك الله فيكم. يا نجيبة راك غلبت عليا. حشمتني. Mais pour être honnête، انا déjà ماخذ الباسيوني هذا، واحد اسمه باسيوني، عندي ولد اسمه مرتضى. Mais bon، كان عندك حاجة باهيه في البنك، pourquoi pas، تو شوف. ما انك ما تعديهيش هذيك، نسمع الباسيوني لما يكبلك بوبي والاخر اللي انا ما عجبتوش. توكا فما عباد يحبوني، ما يهمنيش فيك. Répondeur IFM على 71 16 34 76، numéro واحد وانزل واحد وفرغ قلبك.